بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الذي أرسل هدى للمتقين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متتبعونا الأعزاء في فيديو جديد ووصفة جديدة. كنتمنى أنكم تكونوا بأحسن الأحوال وكذلك بصحة جيدة. اليوم إن شاء الله كيف القاعدة جينا لكم بوصفة جديدة ورائعة إن شاء الله تنال الإعجاب ديالكم وتطبقوها. وقبل ما نبداو الوصفه ديالنا كيف القاعده ما ننساوش اننا نصليو على سيدنا النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد. اما بعد، الوصفه ديال اليوم اللي جينا لكم بها غادي تكون رائعه جدا. هي الوصفه ديال الكيش بمكونات مضبوطه واقتصاديه وكذلك متواجده في كل بيت، سهله وجد سريعه، ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وكذلك لذيذه. وقبل ما نبداو دائما راني كنخلي لكم مكونات في صندوق الوصف، والان على بركه الله نمر الى الوصفه وطريقه التحضير، وكنتمنى لكم متتبعونا الاعزاء فرجه ممتعه. بالنسبه للمكونات اللي نحتاجهم في الوصفه ديالي، فبالنسبه للعجين غنحتاج التالي. هنايا غادي نحتاج زلافه ونص كبيره ديال الدقيق الابيض الخاص بالحلويات، هنايا نص زلافه من الفينو، هنايا عندي 50 غرام من الزبده المارغرين، هنا عندي حبه واحده من البيض بحجم كبير بحراره المطبخ، عندي هنايا مسحوق الثوم، ماء للعجن، نصف كأس من خليط من الزيت البلديه والروميه، ثم هنايا عندي ملعقه صغيره من الملح، نصف ملعقه صغيره من الفلفل الاسود، واخيرا ملعقه صغيره من خليط الاعشاب المنسيه. اول حاجه غادي نقوم بها هي انني غادي نغربل الفينو ديالي، ثم بعد ذلك غنبدا نغربل الدقيق الابيض الخاص بالحلويات. دابا نغربل النصف الثاني ديال الدقيق الابيض الخاص بالحلويات، وبذلك غادي نكون ولاو عندي جوج زلايف، نص ديال الفينو وزلافه ونص ديال الدقيق الابيض الخاص بالحلويات. دابا غادي نبدا نضيف التوابل ديالي، ثم نضيف هنايا مسحوق الثوم تقريبا مقدار نصف ملعقه صغيره، ثم بعد ذلك نضيف خليط ديال الزيت وكذلك الزبده، ودابا غادي نبدا نخلط هادشي برؤوس الاصابع ونرملو. ودابا غنضيف الزيت ديال 2 علبات الطون باش نسم العجينه، ونستعد بواحد الملعقه باش ما يطيحش ليا الطون. ثم نزيد الزيت دابا ديال العلبه الثانيه، هكا غنخلي العجينه ديالي انها تنسم وفي نفس الوقت ما نلوحش هاد الزيت. ودابا غنبدا نرمل العجينه ديالي برؤوس الاصابع. مور ما ترملات ليا العجينه ديالي، دابا غادي ناخذ ونستعن بالماء باش انني نخلطها. الماء ديالي غنبدا نضيفو شويه بشويه حتى تجمع ليا العجينه، ونخلطهم غير برؤوس الاصابع. فدابا تجمعت ليا العجينه ديالي وولات كره متساويه، واحتاجيت فيها فقط نصف كأس من الماء باش نجمعها. ودابا راني قسمت العجينه ديالي على جوج ورشيت الطاوله بالدقيق الابيض والخاص بالحلويات، ودابا غنبدا نسرحها بالمكيك. دابا مور ما طلقت العجينه ديالي غناخذ واحد المول ديال الكيش وغادي نبدا نعمرو بالعجينه، غنهزها بحال هكا ثم نحط العجينه عليها حتى ياخذ لافورم، ونخلي العجينه ديالي تخشى. ودابا غادي نديرها على لافورم باش ونستمر بحال هاد العمليه حتى نكمل العجينه ديالي.
ودابا مور ما دخلت لي العجينه ديالي مزيان في المول اكيش، دابا غنبدا ندوز المدلك على ليمون ديالي حتى تاخذ العجينه لاكس. ها هو لاكس هاد العجينه صافي دابا راه تحيد. ولا ساهل التحييد ديالو مور ما خدمت المدلك. ودابا غنبدا نضغط على العجينه ديالي في وسط المول باش تولي تاخذ لا فورم ديالو مزيان. دابا غنثقبهم شي شويه بالفوشيط عاد باش نحطهم في اللاطه. ها هي لاطه الكيش ديالي الاولى راه واجده، ودابا ندخل الفران باش طيب نص طياب. بالنسبه للمكونات اللي غادي نحتاجهم في الحشوه الكيش فهما كالتالي: جوج حبات من البصل موين مقطعين مربعات صغار او كيف نقولوا لهم مشلضين، جوج بواطات او جوج علبات ديال الثوم ديال الزيت. هنايا غادي نحتاج ملح وفلفل اسود، واخيرا زيت الزيتون باش نشحن الخضر ديالي. بالنسبه لاباغي اكيش غادي نحتاج المكونات التاليه: هنايا عندي 110 غرام ديال الفرماج الاحمر، وهنايا عندي دانون مسوس طبيعي، واخيرا عندي جوج حبات من البيض الحجم الكبير ويكونوا بحراره المطبخ. بالنسبه لقبيله العجينه فاش كنت ذكرت لكم بانني غادي نحتاج فيها بيض، هذاك مجرد غلط وراني ما خدمتوش فيها. دابا راني حطيت البصل ديالي مع القليل من زيت الزيتون باش يتشحر ويدبل ليا. نضيف شي شويه ديال الملح على البصل ديالي، ثم غادي نضيف بودره الثوم باش نسمو شي شويه، ثم نحرك مزيان باش ينسجموا لي. ودابا نخليهم يتشحروا. ودابا فاش بدات الخضره ديالي كتدبل غادي نزيد عليها شي شويه ديال الدبصه. البصله ديالي دابا مور ما طابت ودبلت طفيت عليها، ودابا غادي نزيد عليها طون الزيت ديالي. الحشوه ديالي دابا راها جاهزه. دابا غادي نوجد لاباغي اكيش ديالي. دابا اول حاجه اللي نقوم بها هي انني غادي نكسر البيض في واحد الوعاء كبير، ثم غادي نحلو دانون طبيعي مسوس اللي قلت لكم، وغادي نضيفو على البيض ديالي. ثم بعد ذلك غادي نضيف شي شويه ديال الملح وكذلك قرصه ابزار، ثم نضيف شي شويه الفرماج احمر وكذلك موتزاريلا، ومن بعد غادي نخلط بواحد الخلاط يدوي. ودابا غنبدا نعمر العجينه ديال الكيش ديالي مور ما طابت بالحشوه ديال البصله وكذلك الثوم تقريبا بواحد المعلقه كامله، با تو كافي ما تقريبا وحده كامله. ودابا غادي ناخذ حوالي معلقه حتى جوج معالق ديال لاباغي كيش ونحطهم في العجينه ديال الكيش ديالي. ونرش الكيش ديالي من الفوق بشي شويه ديال الفرماج للتزيين. ودابا ندخلوهم الفران باش يتحمر.
ها هي اللاطه الثانيه ديالي حتى هي غادي ندخلها للفران مور ما وجدت الكيش ديالي. متتبعونا الاعزاء، هذه هي النتيجه النهائيه ديال الكيش ديالنا. كنتمناو انها تروقكم وتنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. ما تنسوش تدعموا القناه ديالنا، والى الفيديو المقبل ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.